السلام عليكم أصدقائي، منصة جديدة ربح المال. هي الأصدقائي المنصة ما كنتم شايفين، عنا هون الفريق، السحب، عنا الإيداع، هون الإيداع. أقل شيء الإيداع هو 8 دولار. بنروح على تحديد الكمية عشان يعطينا على 8 دولار. أعطانا 1.5 دولار. بنروح على السحب. هون التقرير دايما BIB 1 8 بيعطيك 1.1. هاي السحب، هاي الإيداع. هون بتضيف محفظتك، إضافي، العنوان وكلمة السر، ضفتهم بالأساس أنت. تم الإضافة ما كنتم شايفين. الكمية، كلمة السر، هون تلقي، بعدين بتعطيه سحب. تم تقديم السحب بنجاح. هون عندي التفاصيل ما كنتم شايفين، 25/7/2024. تم الحصول على السحب ما كنتم شايفين أصدقائي. ما تنسوا بالدعم حتى تحصلوا على مكافآت بشكل يومي من المتابعة. حطوا إعجاب وتعليق حتى نوزع مكافآت للجميع.